هواية، واشكر كل المديرات والمدارس. حبيبتي فدوه، عافيه، عاشت ايدك. والمدرسات. اي، شنو هنا عجبك بكورنيش ابو نؤاس؟ كل شيء. ايه. يعني مكان كلش حلو للعوائل العراقية، ويجون يعني هم وجهالهم يتونسون. فدوه للثقافة يا ربي. تعالي صير بمكاني، كملي انت تقديم البرنامج. فدوه لقلبك. حبيبتي ياسمين، بالعادة غير الكورنيش وين تروحون؟ مولات، مطاعم، سفر. ايه. يعني شمال. ايه. ايه، ويعني هواي اماكن. ايه. نشكر رجال الامن على هاي. طبعا دا تغشش ام وفاء. ايه. موفرين لنا الامان والاماكن الحلوة. حبيبتي السياحيه. حبيبتي تستاهلون قلبي. نشكر الاذاعه. ام وفاء، والله العلي العظيم انت ليش تردي لها؟ ليش دا تغششيها؟ ها ام وفاء، هي دا تحكي ما بيها شيء، والله تخبل. كاميرات وهاي تسجيل، ما متعلمين. دا تدربيها؟ اي، يعني حتى تتشكر من حبيبتي هي ما شاء الله يعني لبقه. حبيبتي ياسمين، شنو عندك مواهب غير الدراسة؟ اعمال يدويه، رسم، ها كره سله. هنا أنا شفتي اكو هواية اماكن يلعبون بها كره سله. جربتي؟ لا، ما شفت، بس احنا يعني هنا كل ما نجي انه نصعد بايسكلات نأجر. اي. وبالمدرسه انا يعني عندي دوره مال كره سله. حلو. اي، وبعد؟ احب عرض الازياء. عرض الازياء؟ اوه، وانت منا تخبلين، يشتروها الازياء بسرعة. خاله ام وفاء، تقول ياسمين تحب الكاميرا كلش وتحكي بطلاقه. كلش. اي، ببالش مستقبلا تصيرين اعلامية؟ لا. ليش؟ صيدلة. زعلتيني. صيدلة. صيدلة ممكن. انا دائما اقول لامي، اقولها يعني اقدر اصير كذا شغله، يعني صيدلة، عرض ازياء، اعلامية. ممكن. بالي كماجستير ودكتوراه. ان شاء الله حبيبتي. إن شاء الله. شكرا جزيلا.